لا اله الا الله ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اما بعد قال الله تعالى في كلامه اعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك ولا يشرك بعباده ربه احدا كما قال الله تعالى في شان حبيبه يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما

وعلى آل سيدنا مولانا محمد يا إلهي كرد مخوف أسنا بك جس نے, جس نے اپنا یرم کو حرم کیا امتہ کے کی اللہ <laughs> سل